Salam everybody. Salam dikum kemek enikum kemelakum. Welcome back to Hair Love. كميك أنهم حواتي نافقكم دم حتى ما عتزمت أخو أنا بتعمل نافقكم لو ما عندي ناي شوبيني كاري أكني حيزاركن متأزلهم هيري لند أنا شوبين يزبلازلو رقم قالوا صراحة زي بالله خلا شوبين يبلالو سلازي بوزح زرابة هاتفتك كيبرنا شوبين كاري أكني لو ما عندي حيزي عزمت أخو مالتيو لنفسي جيفت زغزا خلا إيه مالتيو جن كافت زغر مكان نجرتاي ديمارس قالي لو ما عندي ناي سويمين بول lesson نيروا أقعد أنا حانت نجر كجزء إلى نفط shopping center يخيد مغنياتو تقانت قاسل سخونة حانت نجر أنا خجزء إلى مغنياتو جناتاتي guys كله empty جناتاتي كله empty كريكر ناي مترشة أنا غير خيد لما مغازي حانتي خيد بقدام يدربي تخلو زتود مالتي سلازي it's the most my favorite channel is Valentino this one كل جزء أنا خجز خلقه 30 ميل جزء نمنتاي كاب 5 ميل ويكا 100 ميل 300 400 يمنان جزء أنا زما خرجت أنا زدت أملا ميلا خمية مسيلكن حجنا عملت إذا 30 ميل يا مشرو 30 ميل أوكي إذا فالنتينو 30 ميل 260 قرش تشيء $260 تشيء مالتيو كاب حجي حانت عينت أنا 400 يمكن تجزأ إذا أجن نقص بلت 260 يمكن تجزأ كلا عينت أنا 260 قالن يمكن تجزأ شعو بشدش ميتس كبابي سلسة عينت أنا خون القناة الله مالتي ببنيشتي سلازي بعمل لازي عند حرفتي خنقة جزء عقم دحرا لكن كله بسعر 400 يمكن كنت جزء صبو جن نتن طبعتي بزح جنزة كنت تدفع زي تدلي كم زيتات نجر ميلا أنا زتقامر لي إزار إيه كنزل لكم مالتي تخيل زتقامر له جناتات كازي زي حجي جنا كون سناي بودي ميستي وكم زي مشالو ديدورانت قلا مالتي زي أنا تيازي بينك نجيم قلا خير كله زتقامر لازم إذا خا ندي مارس قالي تمرت دي أقل خد كيد كلا تجبر مالتي بتعمي تعم جنو إذا كنت تايو بتعمي فوكسي في جنا كم زي مشالو برتو جنا يكون نوزعونا يتسنحني جس نشعو كم زي دي دورات نقر في فابريكا يتخيدنا بقربا جيزي كم زي شوبين دي قل كيد كلها وي أبدا زخف كنتور كلها مالتي إذا بعد زي جنا جن بتعم خبريو بتعمي تصبو نساكت أبدا زخن كفت قبري تخلنها قلت قبر تخلي حاجة أنت يوزي مور مش عارف توصل حاجة لمارك أوكي زي كابن دعرة جزئية يعني رة حسرة جزئية زي ولا بتعمي صوتاني رك تودي أتري ولا كله empty everything is empty سلزي أنا يلي نيرو مالك بتعمي أنا يلي نيرو كده حتى أنا جزئية يمتع زلين زيد لين $400 ملت إلى مزي مالك أنا جايس أنا ترح دي ولا خالق سبيب حانت نجر كجزئنا شوبين سنتر ندحر كيدن اتخالق بزي مدب بزي علامة بزي ولا حانت نجر بتعمل حما وتشيز حما كومو خيقبري له مدب قاعتي نيره قلت طيب مدب وتي نيره قل جيجا فتي ملوح لو ما عندي it's okay كم شامل حقه قال إذا جزا أخوه خانتايو ندي مارس قالي كا إذا جزي إلا ندي مارس قالي إيرن يا جزي إلا ندي مقالي مغنياتي سند إيرن قال قوتنا عاده إن شاء الله ديسك بلادله تدي إن جزي إلا this is so cute didn't feel like it's famished and this one كان مالتي إذا كان نتمرت قلت كيد أي فكراني خمسة تكبر جن حد جزء أنا نسان كن وزخ لنا قلت قبرت خلا إذا تمرت مالتي yeah the best okay oops زين يسلان أيدي مارس باليس قد أقول shopping يعني الكنت okay يتابع تايدا توا قال حاجة إذا setting powder جزء إذا setting powder حجن تايو make up مسكبرنا
اتجتنا متان كستي ويكا اتجتنا ميك اب زغبرنايو ننوح جيزي متان كتسان حلنا setting powder نقبر زي مالتيو كم تزار أخون حدا جيزي إزي 5% off نيرو the reason جنزب زد فأخلو ما عند خاء أب ما يري خيدلكن إزي حجي 5% off نيرو مالتيو إزي حجي let's say إزي أخندينا normal واقع أمسيلكن 4 نقلني واقع نيرو أنا جن بعيس بعسر شعة أشي جزء يا مالتي سلزي بتعمي كواليتي بتعمي تصبق كاب ريفيون زبل براند جزء يا مالتي كله كاب هذا عينة براندي زي أخا ماسكيرا إذا تكم أنا كم زي eyelash extension ويكا eyelash قال ملتات أي قبرني مغنياتو تجاوبر عيني يتصبق بتعمي بزح تجاوبر عيني زلني بزي جيرن دحر مشي تيا بتعمي يتصبق صخور eyelash تجاوبر كيز مثل جن بزقات أمجن خد أراس لزلني لنتني صباح eyelash extension كسرحي مالتي دحر نوح جزي لما جمرة جزي أبز عد خابز متى تبقى خيط كله eyelash extension تسرح نيره حجها قصرة سلزلنا قداس قصرة سلزلني anyway وش تديب كأتنا أقداس قصرة سلزلني صباح قدامي قصرة حيزة متير له eyelash extension كن قبرنا شعصري خن كم يعني different كم زور كان قص كمالتي جن كوبري أوكي زي علامش هل تزقوخ أنتي زي primer guys كل جزء ميك اب كن ندحر تصبق كرايل كن ندحر اللي خن كم زناتي تريو زلخن ميك اب ستي زبالة ميك اب ندحر كرايل كن دلي خن حواتي معاري مجمر خن قوبل زلنا تايو ميك اب قوابرا يكونن عندي انتايدا قصنا موسترايز كن قوبرو خن كقلالنا تصبق غيرنا قصنا موسترايز ندحر غيرنا يو اتي ميك اب بزح يتصنحلنا كمزي ستي زبالة خايز خون كمزي مشالو كمزي اترتر عيبر انت ميك اب مسكبرنا يسأل تحت عيننا كيكي قلا يكونني سموز يخون مالي سلازي زي انت لتي انقزي زي ان ولا هاف برايس نيرو مالتي 5% اوف نيرو بتعمل حسر يقزي ايو كاب فولت براند مالتي زي انا حجي زي احتنتها كمزي موسترايزر ديب هايدريت تقولو قزكا بدحري زي ما تاي برايمر تقبر الله بدحريو سمس قبركا فاوندش تغيركا بتعمل قزكا amazing يخون مالتي زي كليتين انتايو ولا دا جنزبي طفل امبر اذا كل حجي يدلي نير زي يدلي ني كذا اخر مالتي فهمت فلتاني ميك اب شوت ما هسي انا اوكي زي اخا باودر حجي نسرح كيف الخاوي خمس جزء اويلي قلنا نحكي حد يجي ميك اب كيركا جزنا اويلي خوني شو كابزي ام تصابير كن ببراش كيركن اعتبلا ابوست خون ميك اب كن مالتي اوكي كان زغزا خو انتيا لبستيك جايز لبستيك مات لبستيك جزير له زين حبري كل جزء خجز اني حاسب نيره زي بتعمي ديب ريدا زي كمزي بلاد ريدا مالتي ويكا كمزي تايلاند ولا بسكرينيا زي دم بقيعة زي أتري لخن كم فري حجري هنا زلخن زي كيرا زلخن مالتي look دم بقيع I love this color so much ولا نايت صفري color كم زخفوت معتي guys بتعمي this is amazing the best and this one is deep red بتعمي light red مالتي سلدي لتي إن بتعمين زفر عليها I love this ones معت ميكال كالخ ماير سامبل هيبو من اللو مالتي ناي ريبلا sorry تي pronoun كغوريك لاني I don't know for some reason guys ملحسي زي براند زي pronoun كغبرايك لاني ليبرا ليبلا oh my god ليبلا whatever anyways انتي مالتي محالفة يتنا لهم تزي انا ليبلا oh my god please God help me okay كابلي ريبلا سايبو من يجانا سلزغزا اخلهم سامبل هيبو من اللو استفل علي عينت تجانا استفل علي عينتين
إذا حجي سامبل مالتي بنت أيام زهوها أوكي حالتن I'm مجرشان my favorite ليبرا نزي أي لي خيد حواتي معاري أنا نزاج أنا زي إلي خيد إذا خلو إكسترا مدبعي نبرن كجز جزي أيو كل خ أيد لأني but it's fine you know it's fine guys you know سريح ياخد اوكي it's okay طيب إذا حبوا سيني يقبروا ما بعد تي يقبروا حي أي كم يزبها اوكي زي أنا زي بدعمي سففا المح جنيراتني جن كابزي أجن نتيا فالنتينو الشعري جدي فيها نزي أمانتي حجهم حدش جزية لا فلذي this is it this channel is crazy guys زي أنا زي عند حركير كنت كل سب بحالفه what انتايو بلندا بلق حلفي ويكا أمتين أوالد نحر كوينن كأمتين دفيرن كحتى خنين أنا نزاج أنا زي أخجبر كله ويكا أبدي أفلنتينو نحر غير خيدي سلسته كلتا سب كي حاتتو أي قدفون يوم معالت مالتي انت عانت أنا حقير كزر لغا بليس قال ينزلوني بتعمي إن عمات مالتي كن دي سب كومبلمنت زرخو كل انت أنا ينزين كلتين فالنتينو إتي أخا زي فالنتينو إزي أخا ليبرا مالتي بتعمي amazing بفلاي كمزي ناي دراك توت خلخن ديو ويكا أنا بزخون event عدين كنت كده خلخن بفلاي مشيت قال ندحر كينو this is the one for you guys this is the best perfume ولا كم زخلو استفلالي عينت سنت اللو مالتي استفلالي عينت ولا ليبرا خلو جن استفلالي عينت اللو مالتي سلازي كير كنا اوكي تشيك تقرأت خلا خن زي حدي 3 ميل زي أخايلك حجي 3 ميل ندحر جزي خن كم زي مالتيو وكندي مولو تجزء تاي تجبره زتفلالي عينت أنا تجزء مالتي أكندي 5 ميل 300 تجزء ويكأني 100 ميل 500 أكند تجزء تاي تجبره لكن ندحر كم زناتي ندحر زتفلالي عينت أنا خلوا كندحر دسي لكن كم زي 3 ميل زي كالخ أخوم بزحج أنا تجزء مالتي سلزية okay let's do it oh, okay this is the one even رأي ولا تترمز سدسايبلن تترمز ولا كيف الله إذا أنا زي جيركا ندحر جيركا حانت التيبس كأخذتن حانت التيبس كبركن جايز على فلهم كن محجي I don't know أكابيلا كن دزي مستر زي أي كافل كخنا ندعي ندحر أنا جيركن ندحر جيركن حد جيزي أتيت أنا زي قبركن أو كيف ندحر زي حاسس ندحر كوين ويكا زي أنا ندحر كوين ودحر جيزي دحر قرب ساعات نتاكس قبر عليك المسيرة بازلين تايت قبرة مجمرة بازلين كم زي أجيركن وسرع بيكن بازلين أجيب رابيكن بازلين مجمرة مالتو مجمرة بازلين كم زي كنا زخساتكن كم ستقبرالو أبزخوانة مالت أبزخوانة تيجي أنا قبرو إذا قلنا بوتا مالت مبزحت إجزاء أنا أكسادي قبرون ويك أبزي عايز قبل أنا مالت نسخن جن كم سبكة مالتيو تايت قبرا شو أنت أبيك حجي حد قصلي زخون كوتي أحدش أنا نحر جيريا كعفناني صوت قبري خريكن مالتي شعوب بالعلي تبازلين كم زي كان في تقبرالو مالتي في تقبرا أو بدحريقو تقرفو خنك إت مالتي تاي خون شو أي حاسسني خو من دحرجيركن بازلين بتحت دحرجيرتن أي حاسسني تيجي أنا مالتي حلف كتب لحجي هانج في زول تي سرقيا مولو ناتكن أنا يجي أنا جايز بتعمي مش الله حد سب أقواني في كندو يفلت حد سب حلف كتب كلا خط ولا تسرقيا زحلفو ولا تي جودنا زحلفو يجي مالتي كم زي بقى بوت عم أنا يجي حلف كله هانج في بلغة ويكأتز حلف كله بوت خيط رفسي يجي حاجة دايت مستر كم زي سلازو قبري مالتي وسلازي قدامي تصبق بورفيم تجنزب كن أبزي تكم كاب حسر بو شنات تجزء تاخد قبر لكن تصبق تجنزب كن تصمم يمكن أو حساب تصمم يمكن أب تصبق برفيوم إنفست تجبر مالتي شو إنفست مس جبر كن حدا تصبق إن شاء الله يتورز ترى دخناني كاب زيت أكم فينا $50 تجزء $250 دي $260 دي أنا جزيها
በቃ ናይ ብሓቂ ደስ ዝብል ጨና መኣዛ ንብዙሕ ግዜ የፅንሓክን ማለት ኢን ማይ ኦፒኒየን። ስለዚ እሱ ከም ዓቕሚ ከከም ናቱ ሰብ ክገብሮ ክእል ግን ኣነ እቲ ናተይ ሜላ እዩ ዝነግረክን ዘለኹ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ይመስል ናተይ ናይ ሎማዓንቲ ዝገዛእኽዎ ፐርችስ ዝመስል ማለት እዩ። ኣይ ኣም ሶ ሃፒ ብፍላይ እቲ ጨናታት ማለት እዩ። ኣብ ኩሉ ከዓ እንታይ እዚአን ሳምፕል እዚአን ሕጂ ንብዙሕ ከፅንሓን እየን ማለት ፍሪ ሳምፕል እዩ ተረዲእካ ሓታ ትኽእል ኣይኹን ኩሉ ግዜ ጨና ክገዛ እንድሕር ኮንክን ሳምፕል ሃቡና በልኦም ብነፃ እዩ። እዚአን ሕጂ 3 ሂቦም ንዓይ ማለት እዩ። 3 ዝተፈላለየ ዓይነት ጨና እየን እዚአን 3 ማለት እዩ። ስለዚ እንድሕር ደስ ኢለና ንከዓ እንታይ ይገብር ይገዝአን ከይደ ማለት እዩ። ይብለት ሓንቲ Where is that other one? I don't know where the other one is. Okay, it's here. እዚአን ሕጂ ዝተፈላለየ ዓይነት እየን ማለት እዩ። እንድሕር ደስ ኢለናኒ ከይደ ይገዝእ ማለት እዩ። እዚኦም እዚ ሕጂ እንታይ ኮነ ኢሎም እዮም ዝህቡካ እዚ ማለት እዩ። ንምንታይ ዋላ ስእልክን ሳምፕል ደልየ እንድሕር ኢልክንኦ ይህቡክን እዮም ብነፃ እዚአን ማለት እዩ። ንምንታይ እዮም ዝህቡክን ከዓ እንድሕር ፈቲኽንኦ ጥርሙዝ ክትገዝኣሎም ስለትኽእላ ማለት እዩ። ስለዚ ኩሉ ግዜ ጨና ክትገዝኣ ከለኽን ሓደ ግዜ ሰባት ኣይህቡክን ክርስዑ ገለ ክእላ እየን ሳምፕል ብሃባ ንገረት ብለን እዚአን ሂባኽን እዚ ሕጂ ሓንቲ ምናልባት ሓንቲ 3-4 ግዜ ክትጠቅመክን ትኽእላ ማለት እዩ። ኢትስ ፍሪ ኢና ጠቀማሉ እዚ መስል ናተይ ሎማዓንቲ ናተይ ፐርችስ ማለት እዩ። ቴንክ ዩ ሶ ማች ፎር ዋቺንግ ከምዚ እዚ ኩሉ ዘርኣኹ ነዚ ኣውስትራልያ እንድሕር ኣለኽን እዚ ሜክኣፕ ማለት እዩ። እቲ ፐርፊም ዋላ ሓንቲ ሴል ገለ ይኮነን ነይሩ ብፉል ፕራይስ የገዚእዮ። እዚ በዓል ዝታት ግን ኬድክን ኣብ ማየር ኣለክን 15% ኦፍ ኬድክን ቸክ ግበርኦ። ቴንክ ዩ ሶ ማች ፎር ዋቺንግ ሄር ሓፍትኩም ፅባሕ ብካልእ ትሕዝቶ ክሳብ ትመለሰኩም በብሰላም ባይ ባይ።